اوعك تفكري بيوم انه المكياج رح يجيب لك نصيبك ويخلي الشباب حواليكي مثل الدبان. جمالك من جوا ونيتك الطيبة هني اللي رح يجيبوا لك النصيب المنيح اللي يساعدك. دراستك كلها ما لا داعي اذا ما بتعرفي تحفظي قيمتك وقيمة الناس حواليكي. اوعك بيوم تفكري حالك اميرة لمجرد انك معلقة كذا شب فيكي. ادبك وخجلك واحترامك هني اللي رح يخلوا الناس تحبك، والله من فوق بيبعت لك يلي بدك اياه. حيوانتك عأمك قدام رفقاتك ما رح تعملك امبراطورة، بالعكس حتنزلي لسابع ارض من غضب ربنا. وكمان ما تفكري حالك شي كبير لما تكون عندك سيارة وتيابك ماركة وانتي ما عرفانة تكسبي محبة حدا. الله من فوق كرمك كامرأة ومن عنده وصى فيكي كوني قد هالوصية، واحترمي الناس ليحترموكي وارضي عن حالك وحياتك بتعيشي اميرة.